اسمعوني منيح، خلينا نروح لحتى ندور عليه بمكان تاني غير غرفته، لأنه في احتمال يكون طلع بعد ما سمعنا. أكيد هو بشي غرفة، مو هيك؟ بس بريتفي نحن دورنا عليه بكل مكان وما لقيناه. برأيي خلينا نروح ندور عليه بغرفته، بلكي هو هونيك. يلا. ايه يلا ندور. بسرعة يلا امشي. قدرت أقنع الكل باللي بدي إياه، وهلأ رح أقدر أكشف وش جديد ما شفناه من قبل لريشاب، رجل الأعمال السيء. ريشاب، ريشاب، ريشاب. ريشاب، ريشاب. ريشاب. يلا خلينا نمشي، خلينا نروح أحسن. بريتا نحن كمان لازم نمشي من هون. بيجي أكيد بتكون راحت، وجانكي أكيد بتكون بشي غرفة. طيب أنا رايحة وأنتوا رجعوا مع جانكي. ماشي، لا تتأخروا. ليش كلكم سكتوا بفرد مرة؟ ولا هذا هدوء ما قبل العاصفة؟ وأخيراً يا ريشاب، ألف مبروك. وهي قدرت دمرك بكل سهولة. مبروك عليك، هالمرة قدرت وجه لك ضربة قوية. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.